انت راه ما عندي ما تسالك اودي يونس. ناضي. والله الا تنحاول. انت كتحاول، انت سديتي لي داك العساس، عطيتيه بواحد جوج كلاكات تما غطيتي وكتقول لي كتحاول. كاع هذا تواضع. عجبتك فيه. اش بان لك الخويل؟ بقى معانا يونس، ما عندنا ما نديرو بداك بيلو. تسكت شوية، راك كنهضر على اخوك. وانت انا قالت لي امي بحال خوك. عمرك تهضر على اخوك ولا شي واحد فينا بهاد الهضرة. مرحبا بسي يونس، بترحب بيه اختي رقيه، نزوه فوق دارنا. مرحبا وزيد لقدام. الله يكبر بيك. ولكن الى بابا عيبك هضره اخرى. لا يحشمك. لا يحشمنا؟ هذا داخل على التفرقيش وتشفارت وكيطلب الله. تهربوا ليا ولا كيفاش؟ اودي يونس زيد زيد.